السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناة الكترو اوتوماتيزاسيون. فيديو اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد الكومبوزون جديد اللي هو البارافودر. ديجا حطيت الفونكسيونمون ديالو، ودابا غادي نشوفوا الميثود كابلاج. كيف ما كتشوفوا هنا هذا البارافودر ديجا عطيناه واحد البروتيكسيون اللي هو هذا الديجونكتور 9 كيو 1. وبالنسبة للكابلاج ديالو كيف ما كتشوفوا هنا عندنا لاليمونطاسيون تريفازي، دخلناها لهنا للبارافودر. والبارافودر في لا سورتي ديالو كاين واحد ليزون الاتير، يعني الوقت اللي ملي كيكون لنا واحد لو ضارب لينا في الانستالاسيون ديالنا كيدوز ديريكت كيهبط لينا هنا لاتير. يعني الدور ديال هذا البارافودر هو كيبروتيجي لنا الانستالاسيون الكتريك ديالنا كونتر لو فودر ولا كونتر السورتونسيون، حيت ديجا الا داز لينا واحد السورتونسيون ولا واحد التوتر عالي في الانستالاسيون ديالنا كيوقع لينا هنا واحد البيرتورباسيون، ولا نقدر كاع ليكيبمون ديالنا ما يبقاش خدام، يقدر ليكيبمون ديالنا ما تبقاش خدامه. كيف ما كتشوفوا هنايا بلي الطونسيون اللي كيخدم بها شاك ايكيبمون من هاد ليكيبمون، مثلا ناخذوا هذا كيخدم لينا من 125 امبير حتى ل 250 امبير. يعني الا كانت عندنا سي سورتونسيون تقدر توصل لينا هنا الفوق 250 فولت وما يبقاش خدام لينا هاد ليكيبمون. ونفس الشيء بالنسبه لهذا الكونترول بيرمانون ديزولمون. ما تشوفوا هنايا عندنا الطونسيون ديال الفونكسيونمون من 100 فولت حتى ل 440 فولت. يعني الا جات لينا الطونسيون اكثر من 440 فولت يقدر هذا ما يبقاش خدام لينا. يعني كل كومبوزون الكترونيك عندنا في هاد لارمور الكتريك يعني تقدر يوقع لينا فيها مشكل، داكشي باش كنحطوا هاد البارافودر باش كيبروتيجي لينا الانستالاسيون ديالنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.